انا ما كنتش كنتوقع شي نهار انني غادي ناكل السوشي مع واحد الاطلاله exceptionnelle واللي هي على جامع فنا، وتكون مقابله معاك حتى الكتبيه. وماشي غير هذا الشيء فقط، نفس البلاصة تقدروا تاكلوا شهوات مغربية بحال الطاجين ديال الدجاج بمريقه معلكه. المطعم اللي غتكتشفوا في هذا الفيديو عندهم اطلالة واعرة على البرانس، وفايت جربتهم قبل ولكن ما كانوش عجبوني، ما كانوش منظمين وحتى الاكل ما كانش في المستوى. اما دابا في هذه الزيارة الثانية بان ليا تبدلوا 360 درجه، بدلوا الكوزينة ديالهم كاملة وزادوا حتى السوشي ولاو منظمين، وحتى la mise en place قادوها مزيان ولا كاع مطعم رومانسي. وغادي تلقاو عندهم حتى الماتشات ديال كاس العالم. les cocktails ولاو مخدومين مزيان، لا تقديم ولا بنه. ودابا ندوزو للتذوق، بداية بهاد salade César اللي كانت مخدومة مزيان، très bien assaisonnée، فيها كمية مناسبة ديال الدجاج المقرمش. وخدينا معاهم تا assortiment ديال البريوات فيهم فواكه البحر، فروماج، دجاج، كفته، وكانوا مقرمشين وبنان. و l'entrée الثالثة كانت هي salade poulet aux herbes. سلطة كانت زوينة وعامره دجاج والبنه بلمسه اسيويه.